هذا الكل. هاي بلاد هاي. تكلم. تكلم. كنشكي على الماء، هذا زهلكوني عام ونص كنخلص 6000، هذا الشهر جابوا لي 36000 وما بالساعة ديالي، ما كيدير معنا حل. جينا ما كاين رقابه، ما كاين الماء، ما كاين معنا يتكلم معنا حل، ما كاين اللي رابقنا. هادشي عندنا بزاف. حنا ناس مساكين وكاينين الهجالات مخرجين لهم 30000 ريال، والناس مساكين وما عندهمش، والناس واقفين، والناس خارجين 30 40 50000 ريال، ويخويونا البلاد وحنا عايشين الملك. وخلصتها وقال لي ما خلصتها نهزوا المكانة وانا غامرة رجاله وخلصتها. والورقة ما كتجيش، الورقة ما كتجيش، ال contrôle ما كتجيش الورقة، ما كنعرفوا كاع اش كنخلصوا. تكلم. المشكل اللي عندنا مشكل ديال الماء مع هاد الناس ديال الماء، ما كاينش مراقبة ديال les compteurs، ما كيراقبوش، ما كيجوناش الوراق، كنخلصوا déjà كنخلصوا d'avance، ولكن ملي جينا دابا سولنا هاد اليومين هادي اللي جاتو 30 اللي جاتو 40 اللي جاتو 50، ما داروا معنا حتى شي حل. كيحسبوا عندنا deuxième tranche troisième tranche. المشكل شنو هو؟ انهم ما كيراقبوش المواكن. حنا كنطلبوا منهم هاد الناس يجيبوا لنا الوراق ديالنا، الناس مستعدة تخلص مسائل الاستهلاكات ديالها، يجيبوا لنا الوريقات ديالنا كل شهر ويديروا معنا حل. ما تيجيبوا لا اوراق لا والو، ما تيجيبوا حس ورقة كاع. يا الله ما كاين. شنو هي مطالبكم نتوما؟ ما تيجيبوش اوراق الا تسمع. المطالب ما تيجيبوش اوراق علاش ما تيجيبوش؟ اش يقدروا تيديروا كيف قلنا الوريقات ما تيجيبوهمش لنا الوراق ديال الاستهلاك، كنطلبوا من هاد الناس هادو يديروا لنا حل. كاين اللي عنده 17 20000 في الشهر ما معقولاش، واخا ما عادش يكون كاع باش كيزودونا هاد الناس هادو. شنو هي مطالبكم نتوما؟ المطالب ديالنا حنا تخرج اللجنة تراقب شغلها، les compteurs يتراقبوا كل شهر، نهار 28 ولا 26 في الشهر يجيو الوراق للناس، يجيو الوراق ديالهم، غادي يجي الانسان يخلص داكشي اللي جاه، باش تكون انت كتخلص شي حاجة اللي ما استهلكتيهاش راه ما يمكنش. شحال بغا يستهلك الانسان كاع ديال الماء ولا من الشهر دابا ما كناش كنخلصوها ب 3 شهور، باش كان ديك الساعة كيجيو 3 شهور ما كناش كنخلصوها. دابا 30000 في الشهر جات، دابا 30 و40 و50 80000 80000 ماشي مشكل عندهم هما يجيو عندنا، حنا دابا جينا عندهم يقلبوا على الحل، مرة اخرى ما غاديش يجيو عندهم، هما يجيو يقلبوا علينا حنا لا بغاو الحل، حنا جينا دابا بغينا الحل، قيدونا بواحد la liste لان غادي نضربوا في هذا الشيء، غادي نرتبوا المسائل ديالنا على الامر، ما كيتكلمش علينا، ما كيتعاشوش معنا، كيشتوا علينا. حنا نداروا حقنا وصافي. انا مرة رجاله مريضه جابوا لي 20000 عندي جوج رجال تنفني كاع الماء. الله يعاونك. حنا عطانا العشوات وهذا الشيء وجاتنا 19600 ولا هادشي راه ماشي عيب، هادشي الوراق مع جاونا 30000 40000 50000. لا تكلم لا على الراس. راه الغالب الله، هادشي راه بغينا زعما يعاونونا راه ما بغا يعاونونا. لا يعاونوناش، يحاسبوا معنا. بغينا يعاونونا.